وكل عام وأنتم بألف ألف خير. نرحب بكم من قناة التاسعة ونقول لكم كل عام وأنتم بمليون خير، وأكيد أرحب بكل ضيوفي الموجودين. نرحب بكم هذه الأمسية تحت أشعة الشمس الجميلة. أرحب بالشاعر أبو سيف العويسي، نورتنا وعيد سعيد وكل عام وأنت بخير. وأنتم ألف خير. وأرحب بالشاعر أحمد كريدي والمطرب صباح الفراتي، وكل عام وأنتم بألف خير. ولا أنسى زميلي، كل عام وأنت بخير ويا ربي عيد أضحى مبارك. حيا الله زميلتي العزيزة نور موسى، وكل عام وأنتم بخير. وأنت بألف خير. يصح واحد حلو بس ما تريد الروح، ويصح مملوح ماخذ عقلك مخلك، ويصح واحد قريب وما تحس شو بيه، يصح واحد بعيد وساكن بقلبك. أكيد أرجع وأرحب بكم مرة ثانية، وراح نبدي ويا أبو سيف العويسي. كل عام والشعب العراقي بألف خير إن شاء الله، عيد أضحى مبارك على الجميع إن شاء الله. وأسمعكم أقرب قصيدة لقلبك أريتها. أنا حبيتك رغم عمري صغير، أنا حبيتك رغم عمري صغير، قلت نزوة بلكي يومين وأمل، كل شو فارقني وبقيت بلا راي، خاب ظني قلت لي فارق سهل. هسه طوح عمر جاز 40، اش تدخل على البال تلقاني ثمل. شيب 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 شيب، مو فقط راح السواد، ثقل جدمه صار يغلبني النمل. شامت وعاذل طعني والصديج، هذا خنجر رمح ومخاوى النبل. بكل كتر خلى جرح بي الفراق، برايك انت من تجيني شردشل، نشفت عيوني على قد ما بكيت، مو دمع عطاب من عيني يهل. قمت اتوجه، انا اتوجه فقط بس على الظلام، اخلافكم حتى الضوء ما ينحمل. اتاخرت جيتك بعد عقب ايش جاي، بيضت عيوني واشوف الناس ظل، بيضت عيوني واشوف الناس ظل. وسلامت الله يعز يحفظكم الله يعزكم الله. شاعر احمد كريد نرحب بك، كل يوم سعيدين بتواجدك ويانا. الله يسلم الست انوار، مساء الخير عليك وعلى الاستاذ كاظم وعلى الاخوة الضيوف وجمهورنا الكريم، وكل عام وانتم بخير يا رب، صحة وسلامه علينا وعليكم وعلى العراقيين جميعا. شكرا لكرم الدعوة وحفاوه الاستقبال، وان شاء الله انا عكس يا ابو سيف العويسي، انا اقول لا تلوموني لو ما احب واحشق، انا مجرب وقلبي مدبغ من الطق. الله، لا تلوموني لو ما احب واحشق، انا مجرب وقلبي مدبغ من الطق. حبيت ودريت اللي يحب ما ينباع، الله باعوني وابد ما قالوا مشقق، بس الكسر سوق الونه والدخان. الله، والعامل عليه بيش هالمطبق، وجه كان يلمع لما يمرون، دا اشوفه تقول ثوب الفقرة المفتق. كنت اضحك على اللي يسهر، وجه كان يلمع لما يمرون، دا اشوفه تقول ثوب الفقرة المفتق. كنت اضحك على اللي يسهر لتالي الليل، على اللي يسهر لتالي الليل، وذما كل عشق لو حد ابو دنق. بعدين افتهمت لي ينترك ينعاب، الله الله، ويلقى البوب كلها بوجهه تتسرق. كتف ذيال ثاك اللي يخط ويا القاع، لها الراجع ولدها ولا بعد تطلق. الله، القتلة انطيتك التارس شليل العين، يرد بالله يرحمه بحلقة تتمشرق. وانا الروحه طيره، انا الروحه خضرة وطيره بالتبيوت، بس شو تسوي مكسورة وجناح ازرق. الله الله، لميت الفتوق اللي ياكلن بالروح، بس غير على شيء بالراس للتلحق. الله الله، وسلامتكم. الله صح لسانك، الله يسلمك، الله يسلمك. الكبير صباح الفراتي، الله يخليك، عيد أضحى مبارك والشعب العراقي بألف خير، عيد سعيد. يلا سمعنا. كل مرأة مهما طالت سلامته، لا بد يومين لا. لا بد يوما على آلة الحدبة محمول. بنيته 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 يهيد الحمية يهيد الحمية للضعف بنيته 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 وصوتك حسبت بيضة أنا صوتك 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 حسبت بيضة بنيته وصرحك عالرمل سواسة. صرحك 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 عالرمل ساسة بنيته بنيته وساسك باميات ما يحمل تجيه. أوف يا ويلي يا ويلي يا ويلي غيره غيره إذا أنت حبيبك ما لغيره غيره غيره. حياك الله. إذا أنت حبيبك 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 إذا أنت حبيبك ما لغيره حبيب المال والنمامة والنمامة حبيبي حبيب المال والنمامة بويا غير غير شبيد شبيد. يما شبيد شبيد على القلب ما يريد غيره. انا شبيدي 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 بويا شبيدي على القلب ما يريد غيره غيره غيره. وعلى بابه يعد كل يوم بيا يا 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 بيا يا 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 بيا يا بيا يا. آه وين البي وفي يا ناس ويا يا ويا يا ويا. يا ويلي يا ويلي يا ويلي. وبروحه وبدلالي اشريك يا الغالي، وبروحه وبدلالي اشريك يا الغالي. صدق الله بداله اطلب علي جرانه، صدق الله بداله اطلب علي جرانه. بعيوني الغالي اشريك يا الغالي، وبروحي الغالي اشريك يا الغالي. يلا وكرام. القلب ناسيك يا ابوي، كان القلب ناسيك لين الله جابك، كان القلب ناسيك لين الله جابك. اللي الهموم الزين الا عذابك، اللي الهموم الزين الا عذابك. صدق الله بدالك اطلب علي جرانك، صدق الله بدالك اطلب علي جرانك. اشريك الغالي بعيوني الغالي، اشريك الغالي وبروحي الغالي. واكثر بالوياك اهلا وسهلا بيك. اهلا وسهلا بيك واكثر بالوياك، اهلا وسهلا بيك واكثر بالوياك. الصوت الحلو. الله يخلي الست. أطربتنا طبعا. الله يخلي الست. وداك وداك على ياهو جليل البخت، وداك يا الماصن تمر اسرار، ودك. وداك تبي موتي حبيب إن كان، ودك. عساك بآه ما منها الشفية. الله حياك الله. عليك. ابو سيف. حياك الله، الله يعزك. بداياتك شلون كانت بداياتك؟ طبعا مثل كل شاعر عادي، بدايات بسيطة، بس أول ظهور إلي ظهرت ويا الشاعر الراقي ضياء حنتوش بال85، طبعا كانت بمدرسة المسائية الهاشمية. أول قصيدة إلي بديت شافت النور. سمعني الأول قصيدة إذا تتذكرها طبعا. خادم، وتحياتنا لعلي فروي الطوشتم حتى ما ننسى بالحلقة. طبعا تحياتنا التاسعة. يعني حصرا اول قصيدة كانت بداية بسيطة ترى، مو مثل ذني. ذني اذا قرات اول قصيدة تختلف عن ذني، فذني القصايد شوية مرتبه، ذني يجوز كلاسيكية مثل ما يعرف شاعرنا المرتب. فراح اقرا لكم اهم قصيدة يعني قريبه تقريبا على نفسي. انت لا مو ذاك الاول مستحيل، ايش عجب هاي الفترة عن تغيريت، انا متعود محزم للهموم ساكن ببالي واذا لا ما اجيت. انت لا مو ذاك الاول، مو ذاك الاول مستحيل، ايش عجب هاي الفترة عن تغيريت، انا متعود محزم للهموم ساكن ببالي واذا لا ما اجيت. برغم حرقة فرقتك تشوى الدليل، انا صابر بيك حاير سلوتي كاس وجقاير، انا صابر بيك حاير سلوتي كاس وجقاير، تضحك شفافي صحيح قبال شمات انا كابر، مر على بالي تشوف اشباح وبنص المقابر، سنين صارت نطرك شو ما اجيت، ما اجيت صرت كان يعقوب بعدك، قمت اشمك من بعيد اذبح ظنوني وارد لك من جديد، شلون اوصف حالتي انا وراك، امي يا خايب دافنه توها الوحيد، وما اجيت ما اجيت الليل وحشة خد سكة دمعه عيون قطار، تدري على الفارق خليل ايش كثر صعب الانتظار، وما دريت ما دريت انا شاحذ لي فقط جرة نفس، اخلافكم حتى الهوى بريتي بس، انا بس كسر الخواطر ما حويت، بوجهي وجهي ما ظلت ملامح فقط ظلت ذكريات، بعين صفنة لو أهدها تطيح كومة أمنيات، إيش غيرت طبعا ندى طبعا ندى وروحه صبح، إيش بدل الفراشة وحشي ونبت بضلع الرمح، إيش بدل الفراشة وحشي ونبت بضلع الرمح. سلامتك. قصيدة كلش حلوة طبعا. الله يعزك. شخص معين لو مجرد يعني؟ لا مكتوبة هاي طبعا أكيد على قصة وترتيب على يعني. قصة. إيه. أنا ما للأمانة الشعر ما كتبه أنا إذا مو واقعي. ما عندك خيال، قصيدة خيالية. يعني هاي القصيدة كتبتها من حياتك الشخصية؟ المهم يجوز حياة شخصية، يجوز شخص ثاني. هذا طبعا. المهم الله يعزك يحفظك يوفقك. تفضل. أعزائي مشاهدي القناة التاسعة وكاشف حرة الإخبارية، فاصل ونعود إليكم. طبعا رجعنا لكم بعد الفاصل ونرحب بكم مرة ثانية، والرجعة راح تكون مع الشاعر أحمد كريدي، نائب رئيس منتدى قاسم الثقافي. نرحب بك مرة ثانية. اهلا بك ست انوار وبكل الاخوة الحضور والمشاهدين الكرام. طبعا انا الشاعر احمد كريدي من مدينة القاسم. بداياتي اللي هي بالفعليه 2009، وكان الفضل يعني حتى ما نبخس حق احد، منتدى القاسم الثقافي بكل اعضائه، عباس الشكري، حبيب الخزعلي، حسن محمد، محمد القوشاني، احمد العوادي، والقائمه تطول. فصاحبين الفضل عليه وعلى الكثير من الشعراء. وهو طبعا منتدى تابع لجمعية صدى الاحساس الثقافية التي يترأسها الشاعر صلاح السلطاني. فهاي بداياتي. طبعا انت غني عن التعريف. كقصيده، يعني اول بداية إلك، ويا ريت تكون غزل طلعونا من هذا. والله قصايدي بعيده، يعني قديمه، القديمة ناسيها، بس انا راح اقدم لك مقطوعة كتبتها لشريكه حياتي. تقول: وعدتني ووفت وياي، وعدتني ووفت وياي، وشدت شالها بزندي. ومشينا بدرب ويا عثرات بلم ويساند المردي. وقالت لي: شريك الروح، غيرك كل شي ما عندي. الله. منها وبدت غيرة تبان، اذا تطلع الباب الحوش احس انا عايش بوحدي. الله الله. والقصيده للوجدان: كفينا العتب نرجع للحساب، وطبقنا الباب، منا نفتح الباب، منا نبدا نحسب باصغر جروح، لحد ما نوصل المظمها الثياب. اصغر جرح ذاك الما انداريت. الله. بالموادع وهد الشيب عالشاب. وثاني جروحنا الما غزرن بيك، ملحنا وزادنا وقعدات الاحباب. الله الله. شحكي لك على الما حملت اصفاح؟ من نحسب عمر ما يكفي الحساب. شقل لك وانت منا ولها صديت وجهك والرفاقه صاروا جناب. الله الله. حلم مطشر وشمامنا نباق. وعطرك لبسيت ثياب ونقاب. وانا لاجلك معرد قوة بالروح، وعلى حسابك مشلب بالهوى الهاب. طيحت ماي وجهي وقلت بالريش. طيحت ماي وجه. طيحت ماي وجهي وقلت بالريش، ولمع سن من جلك ما قلت حطاب. ردتك ضوء تفرع ظلمة الليل، مبين خنجرك شعلي هالذياب. الله. يا فجاري وابد ما قلت فجار، وجرحك ملغطيته بصم التراب. وتناسيت اللي نسفن والمخزنات، ولزمت بعشرتك شالوا يا كلاب. الله الله. تعال العظم كشر والوقت ناب، وانا شامت معزب طالع وطاب. تنية شقد تنية بديرة الريل، لا ردك ولا منك خبر جاب. الله الله. يا بايقني الظهر غير امنت بيك، الحرام والبيت دوم مشرع الباب. الله. وسلامتكم. يعزك. الله يسلمك. يعزك استاذ صلاح. قصيدة أسمعها مرة ثانية منك. والله هو بمناسبة العيد احنا اكو شخص فضل، صاحب فضل علينا كل احنا، اللي هي الام العراقية، هاي اللي عانت ما عانت. وهاي قصيدة راح اهديها لامهاتنا العراقيات جميعا. فاقول: ام نخلة وعال وياها الزمان، صوفرت لكن مروية عتوقها. وام ليلة وبيها كل ملشوم نام، بدل اللول الولد بسط سوقها. كان المفارق عشاها بصحن ابوي، وصار جرح سبايك ريوقها. الحلوة بيها تطيح تطيح بس تقوى وتقوم، وفرهداها العوز بتها وطوقها. وكانت تفصل لنا ثوب الغبشه ذاك، وما تراوي الناس دوم فتوقها. وكنا من نمرض ولا نوصل طبيب، يجيب وتشدشد بدينا علوقها. كانت تفصل لنا ثوب الغبشه ذاك، وما تراوي الناس دوم فتوقها. وكنا من نمرض ولا نوصل طبيب، يجيب وتشدشد بدينا علوقها. تدعي وتقول لي: خذ ماي الحسين، وهاي طينه من ابو فاضل ذوقها. تدعي وتقول لي: خذ ماي الحسين، وهاي طينه من ابو فاضل ذوقها، راح تشفى وما يمر بي كيدا، شلون ما اشفوا على معشوقها. وبسلامتك. الله يسلمك، الله يعزك، الله يحفظك، الله يحفظك استاذ صباح، الله يحفظك ست انوار، استاذ كاظم العزيز. جاي تسمعنا، طبعا نعيد امهاتنا وكل عام وهن بالف خير، ويا رب يبقى خير على راسنا. ان شاء الله. ابو يوسف، ارجع لك، ارجع لك. ايه، انا خادم خدمة. طبعا هاي القصيدة حصريا النور، يعني انت قلت لي القصيدة الي. زين. تقول جاذبيتك 4 أضعاف الأرض، هيك رمشة عين لن بين ايديك، وعين ما تشبع نظر منك، محال تخاف وانت تطبق رمشة وتشتهيك، وهيك غيرة اللي عندي ما إلها حدود، روحي من عندك لأن غارت عليك، وقل لي يا مجنون حبب هالجنون، انت مو يمي مو يمي وخيالي يعتنيك، وبعد ما ميز الحلم من الخيال، صوتك بإذن عزف يا أحلى ناي، والبلابل غنن اللحن الجميل، تعلمن كل هذا يشقر من هواي، جنون براسي يا صاحب من هواي، وكل هذا سقم حالي، من هواي صار قد احبنه، من هواي بحضن امه وهواي يمر علي، وما ادري شنو هالبيه، البيه سر عجيب، وما ادري شنو هالبيه، البيك انت سر عجيب، يا جمالك شافه حتى ما يشوف، بس ربيع انت فلا مر لك خريف، ويزهق الداحك رغم كل الظروف. ادري كعبه للورد صرت انت هيك بعين، شفت الورد بالحضره يطوف، انت ذا تشرق تطم عين الشمس، والقمر يختاض ويصير الكسوف، كون دجل انت وصير انا الفرات هناك يم قرمت على الضيعه الجروف، وهيك نخلط شوقنا ماي ويا ماي، وانت تدري الماي ابد ما ينعزل، لا عواذل تحكي لا نسمع كلام، اللوذ بالروجات وتصير لنا ظل، اللوذ بالروجات وتصير لنا ظل. وسلامتكم. يعزك يحفظك. الف هلا. صلاح الفراتي. نعم ست. سمعني. ان شاء الله اسمعك. يوم على يوم يزيد هم وعذابي، يوم على يوم يزيد هم وعذابي، يوم على يوم يزيد هم وعذابي وعذابي، نركض يا وصفاي ضاعت اتعابي، قلت لها وعجب بيك، قالت لي شكرا شكرا شكرا، قلت لها وعجب بيك، قالت لي شكرا، يما يا يما يا يما يا قلت لها معجب بيك، قالت لي شكرا، قلت لها يا تلقاك، قالت لي شكرا يا يما، يا يما، بالليل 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 بالليل. الامس ضعن لاحظهم شال بالليل بالليل. امس ضعن لاحظهم شال بالليل، يما وحاديهم معل الصوت يا يما. انا حاديهم معل الصوت بالليل، ولو انت تدري بدمع العين بالليل. لو انت تدري تدري لو انت تدري بدمع العين بالليل بالليل بالليل. يما بالليل هدومي والتريد صار بي بيا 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 بيا. يما يا يما الاسمر كيتني حبيبه يا يما الاسمر كيتني، لك احنا حط بالعين لك احنا حط بالعين صوت غني. يما يا يما الاسمر كيتني حبيبه يا يما الاسمر كيتني، لك احنا حط بالعين حولنا بعد غني، لك احنا حط بالعين حولك احنا غني. نهاية الحلقة نقدم شكرنا إلى الشاعر سيف الإنسي. حياكم الله، الله يحفظك، الله يوفقك ان شاء الله. الشاعر أحمد كريم. الله يسلمك دكتور كاظم، شكرا لك ولست انوار والاخوة الضيوف، وشكرا لقناه التاسعة وكادرها الجميل ورئيسها استاذ قاسم، وان شاء الله كنا خفيفين الظل عليكم ان شاء الله. شكرا جزيلا. شكرا للمطرب صباح الفرات. أشكر قناة التاسعة وأشكر الكادر وأشكر الضيوف، وكل عام وأنتم بألف ألف ألف خير. أعزائي المشاهدين، انتظرونا في حلقة قادمة، وكل عام وأنتم بألف ألف خير.